هنا صوت المنتدى. صوت المنتدى بث إذاعي يأتيكم يومي الأربعاء والسبت من كل أسبوع، وفي الأوقات من 8 إلى 9 مساء أيام الأربعاء، ومن 9 إلى 10 مساء أيام السبت بتوقيت إريتريا. صوت المنتدى على الموجة القصيرة 15245 كيلو هرتز أو 19 متر باند. صوت المنتدى على مدى 24 ساعة في القمر الصناعي النايلسات ب8 درجات غربا، وعلى تردد 11678 للاستقطاب الرأسي. صوت المنتدى علم مستقل وحوار وطني بناء. صوت المنتدى. المستمعون الكرام، مساء الخير وأهلا ومرحبا بكم في ساعة منتدى السبت اليوم 23 من يناير 2016. معكم أمل علي، أحييكم وبرفقة الزميلين صلاح الزين وجمال عثمان همد. ونبدأ بنص التصريح الصحفي الذي سيتلو علينا الزميل صلاح الزين، الذي صدر إثر زيارة وفد المنتدى، منتدى الحوار الوطني لإثيوبيا، ولقائه برئيس الوزراء الإثيوبي. بعد ذلك وفي نفس السياق تستمعون إلى لقاء قصير أجريته مع الأستاذ محي الدين شنجاب، أحد مؤسسي المنتدى الإريتري وعضو الوفد الذي قام بلقاء رئيس الوزراء الإثيوبي السيد دسالين هايلي مريم، ونتحدث فيه عن مجريات هذا اللقاء. ومن ثم نستمع معا إلى استطلاعات للرأي أجراها لنا الزميل جمال عثمان همد في ملبورن حول حركة 21 يناير المجيدة، والتي ضحى بروحه الغالية ثمنا من أجل إعلاء كلمة الحق فيها الشهيد سعيد حجاي. وسنستمع إلى هذه الاستطلاعات لاحقا. أتمنى أن تبقوا معنا وأهلا بكم. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. ولا بد للليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جوها واندثر. فويل لمن لم تشقه الحياة من صفعة العدم المنتصر. كذلك قالت لي الكائنات وحدثني روحها المستتر. كذلك قالت لي الكائنات وحدثني روحها المستتر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. ولا بد للليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر.
صوت المنتدى. تصريح صحفي. اجتمعت قيادة المنتدى الإريتري للحوار الوطني في 18 من يناير الجاري بأديس أبابا مع سعادة رئيس وزراء جمهورية إثيوبيا الاتحادية الديمقراطية السيد هايلي ماريام دسالين ومبعوثه الخاص السفير برهاني غبرخريستوس. وخلال هذا الاجتماع التمهيدي قدم المنتدى الإريتري للحوار الوطني شرحا موجزا عن الأوضاع المتدهورة في إريتريا على الصعد السياسية والاقتصادية وحقوق الإنسان، ورؤية المنتدى لإريتريا حرة ذات سيادة وديمقراطية تتيح العيش الكريم لشعبها وتقيم علاقات حسن جوار على أسس التعايش السلمي والتعاون وعدم التدخل في الشؤون الداخلية لدول الجوار والاحترام المتبادل لسيادة وسلامة أراضيها. وبشكل أكثر تحديدا أكد المنتدى الإريتري للحوار الوطني بذل مزيد من الجهود لربط جميع القوى الإريترية المتطلعة للتغيير داخل الوطن والشتات وتوحيد الصفوف والعمل معا من أجل تحقيق الأهداف المشتركة، وبلورة انتقال منظم إلى الديمقراطية يضمن مشاركة شاملة في نظام حكم يلتزم بالدستور وسيادة القانون. كما أوضح المنتدى موقفه المبدئي من قضايا السلام والأمن في منطقة القرن الإفريقي وأهميتها في تحقيق التنمية والتقدم والازدهار لشعوب المنطقة في إطار التعاون والتكامل الإقليمي. وبدوره بيّن رئيس الوزراء الإثيوبي استراتيجية إثيوبيا تجاه إريتريا، وقال إن عواقب الحرب الأخيرة كانت وخيمة على كل من إريتريا وإثيوبيا والمنطقة بأسرها، وأكد رغبة حكومته لتسوية جميع القضايا العالقة بين البلدين من خلال الحوار، معلنا التزامه بالعمل من أجل السلم الإقليمي والاستقرار والتقدم، وأعرب عن رغبته في أن تلعب إريتريا الدور المناسب في هذا الصدد. وأكد رئيس الوزراء اعتراف حكومته الصريح بسيادة ووحدة أراضي إريتريا، كما أكد قبول إثيوبيا غير المشروط لقرار مفوضية ترسيم الحدود بين إريتريا وإثيوبيا واستعدادها لتنفيذ هذا القرار وإعادة العلاقات الثنائية الطبيعية بين البلدين، مؤكدا على أن التغيير في إريتريا هو من مهام الشعب الإريتري، وأنه يجب على الإريتريين أنفسهم قيادة النضال من أجل التغيير الديمقراطي في بلادهم دون أي تدخل خارجي، وأن إثيوبيا تدعم بشكل كامل النضال الوطني الجامع للتحول الديمقراطي في إريتريا. هذا واعترف رئيس الوزراء الإثيوبي بأن الجانبين الإثيوبي والإريتري قد ارتكبا خطأ بالطرد المتبادل لمواطني البلدين، وكرر أسف الحكومة الإثيوبية لعمليات الترحيل التي حدثت إبان الحرب، وأكد أن الحكومة الإثيوبية تقوم بالتمييز ما بين النظام والشعب الإريتري، وعلى هذا النحو اتخذت خطوات لتصحيح الأخطاء في حين أن الحكومة الإريترية لم تفعل ذلك. فقد سمحت الحكومة الإثيوبية للمدنيين الإريتريين بالعودة إلى إثيوبيا واستعادة ممتلكاتهم، وقدمت معاملة إنسانية للأعداد الكبيرة من اللاجئين الإريتريين المتدفقين إلى إثيوبيا، بما في ذلك السماح للطلاب المؤهلين للوصول إلى التعليم الجامعي. وردد القول باعتقاده بأن إريتريا مستقرة قوية ومزدهرة هي في مصلحة شعوب إريتريا وإثيوبيا والقرن الإفريقي. من جانبهم أعرب قادة المنتدى الإريتري للحوار الوطني عن تقديرهم لمواقف رئيس الوزراء الواضحة والصريحة، واختتم الاجتماع بالالتزام المشترك لمواصلة الحوار،
وفي هذا الشأن صرح رئيس الوزراء الإثيوبي عن عزمه تعيين فريق لمواصلة الحوار مع قيادة المنتدى الإريتري للحوار الوطني. صدر عن المنتدى الإريتري للحوار الوطني في 21 من شهر يناير 2016. أعزائي المستمعين، أهلا بكم وعودة مجددة إلى هذه الفقرة من صوت المنتدى. والآن ينضم إلي الأستاذ محي الدين شنقب، أحد مؤسسي المنتدى وعضو الوفد الذي كان في زيارة لإثيوبيا والذي التقى برئيس الوزراء الإثيوبي ديسالين هيلة مريم. أهلا وسهلا بك أستاذ محي الدين. يا مرحبا، أهلا وسهلا أخت آمال. يا هلا، شكرا على هذه الدعوة. يا هلا بك، يا هلا، وأشكر لك قبول هذه الدعوة أيضا. دعنا نتحدث في هذا الحدث المهم الذي تم الأسبوع الماضي، وهو زيارتكم وفد المنتدى إلى إثيوبيا ولقائكم مع رئيس الوزراء الإثيوبي. كيف جاءت هذه الزيارة وهذا اللقاء؟ ما أسبابه وما الهدف منه أولا؟ أولا أشكرك على على إتاحتك لهذه الفرصة. والدعوة هي يعني جاءت دعوة، هي يعني دعوة وفي نفس الوقت رغبة من طرفنا في اللقاء مع الحكومة الإثيوبية. نعم. وهو استمرار للحوار اللي كان يتم في نيروبي بين مختلف قوى المعارضة بضرورة إنه المعارضة الإريترية يعني تمد الجسور مع كل دول الجوار، وبالتالي ده يأتي في سياق هذا الجهد لحشد الدعم والتأييد للمعارضة وكل قوى المعارضة العاملة من أجل التغيير الديمقراطي في إريتريا. نعم، يعني هذا حدث وتحرك كبير جدا يعني على مستوى العمل المعارض، وهذه زيارة قمتم بها أنتم ممثلي المنتدى. كان معك أيضا الدكتور أسفة والدكتور عند برهان. يعني من تمثلون عندما تلتقون برئيس الوزراء أنتم في المنتدى أو المدرخ؟ نحن ما بنمثل أحد باعتبار إنه إحنا ما تنظيم سياسي. نعم. كما أسلف ذكرنا إنه المنتدى هو مجموعة أشخاص يعني تعمل من أجل دعم العمل المعارض وتسهيل عملية التنسيق وتوحيد الجهد لقوى التغيير في إريتريا. نعم. والتقينا مع فخامة رئيس وزراء إثيوبيا وبفوضه الخاص لشؤون القرن الأفريقي. التقينا باعتبارنا يعني جهة ناشطة في العمل السياسي في إطار المعارضة الإريترية. نعم. ولا نمثل أحد بالتحديد يعني. نعم. وما أعتقد لا بد من أن يكون لنا تنظيم سياسي أو نمثل جهة سياسية حتى نلتقي مع رئيس الوزراء، أو رئيس الوزراء يلتقي مع جهات عديدة ويعني متباينة الأغراض. مش بالضرورة كل ما يلتقي به رئيس الوزراء هو عمل سياسي فقط يعني، أو معنى تنظيمات سياسية. نعم. هو عمل سياسي لكن ليس هو عمل لتنظيم سياسي. نعم، يعني ما هو ملفت أن هذا يعني تحرك غير عادي على مستوى المعارضة أو الحراك المعارض ولم نعتاد عليه. لذلك أحببت أن أبدأ معك بهذا السؤال الذي هو أيضا مثار جدل في وسط الأوساط الإريترية عموما يعني في المعارضة. دعني أنتقل معك أيضا إلى يعني قلب الحدث نفسه. ما هي القضايا التي تحدثتم فيها مع رئيس الوزراء الإثيوبي؟ هذا طبعا كان أول لقاء بينه وبين الجهة الرسمية الإثيوبية، وبالتالي كان لقاء تعارفي أكثر من كونه تفصيلي يعني. وتعارف بمعنى أنه المنتدى يعني يوضح عن برامجه ويوضح الحراك اللي قائم به ونظرته للمشكلة في إريتريا وكيفية الحل
وأيضا استراتيجيته في العلاقات مع الدول المجاورة بإريتريا، ونظرته لعلاقة الجوار بين إريتريا وهذه الدول. نعم. من الجانب الإثيوبي هناك العديد سنتحدث عنه وما ورد في البيان الصحفي الذي تبع هذا اللقاء، ولكن يعني الاهتمام على هذا المستوى هو أيضا يعني جديد، يعني على مستوى يعني القيادة الإثيوبية. برأيك ما الدافع في هذا الوقت بالذات إلى رفع مستوى الاهتمام إلى هذه الدرجة؟ أنا لا أعتقد أنه الاهتمام من جانب أثيوبيا هو جديد، لأن أثيوبيا تدعم المعارضة الإريترية من فترة طويلة وتستضيفها في أراضيها، وبالتالي ده هو استمرارية. يعني هذا اللقاء هو استمرار لما كان موجود، ليس شيء جديد. ولكن كما ذكرت من أجل تعزيز موقف القوى المعارضة والتغيير في أريتريا كان لابد من تعزيز هذه العلاقة وحشد دعم بقية الدول. وضمن هذا اللقاء أيضا تم مناقشة إمكانية أن يقوم المنتدى بزيارات مماثلة لدول الجوار الأخرى. نعم. وإمكانية عمل عبر الحدود، يعني بمعنى إمكانية عمل بين هذه الدول والتنسيق فيما بينها من أجل دعم التغيير الديمقراطي في أريتريا. نعم. أيضا يعني مما يعني ورد أيضا في البيان الصحفي الذي صدر عن رئيس الوزراء الإثيوبي أنه أعرب عن أسفه وعن اعتذاره أيضا عن النتائج التي يعني ظهرت إثر الصراع الدامي بين إريتريا وإثيوبيا، وهذا كان من أهم النقاط التي لفتت نظرنا في هذا التصريح. هل حدثتنا مزيدا عن هذا الموضوع؟ صحيح. لقاءنا برئيس الوزراء كان يعني موفق جدا، وكان فيه تناسق في كثير من القضايا طرحت، ومن ضمن هذا الموضوع يعني بصريح العبارة رئيس الوزراء عبر عن أسف الحكومة الإثيوبية لما حدث أثناء الحرب من ترحيل الشعب الأريتري من أثيوبيا والشعب الأثيوبي من أريتريا، واعتبر هذا خطأ قاتل ضحيته كان الشعبين، وأن الحكومة الإثيوبية ومن فترة طويلة راجعت سياساتها واعتبرت هذا خطأ يفترض معالجته، واتخذت خطوات عملية في هذا الاتجاه، بما في ذلك استرداد ممتلكات الأريتريين اللي عادوا إلى أثيوبيا بعد الحرب، وإفساح المجال للاجئين الأريتريين للعمل والتعليم في أثيوبيا. نعم. وبالتالي أثيوبيا يعني خطت خطوات عملية في معالجة المشكلة، بالمقارنة مع أريتريا التي لن تذكر حتى حدوث مثل هذه الأشياء، وما في طبعا حكومة في أريتريا، وبالتالي ما في مقارنة. نعم. يعني ما يصح المقارنة ما بين حكومة وما بين مجموعة ذات نعم. يعني أفراد. نعم. نعم، أو عصابة بالأحرى. يعني أيضا من النقاط التي ذكرتموها في البيان الصحفي أن أيضا رئيس الوزراء تحدث عن يعني التزام الجانب الإثيوبي بقرار لجنة ترسيم الحدود مع إريتريا ومن دون شروط. هل يعني هذا الكلام دقيق كما ورد في البيان؟ هل حدثنا أكثر عنه؟ هذا كلام دقيق وصريح وواضح جدا، وتم الإفصاح به أكثر من مرة وبشكل مستمر. نعم. وبالتالي الكلام يعني الحوار في عملية تنفيذ القرار دي مسألة طبعا ما فيها نقاش، لكن يبدو أنه حكومة أريتريا لا ترغب في إنهاء هذا الموضوع، لأنه هو أيضا سبب لإبقاء الناس على الخنادق وإبعادها عن استخدام الحدود والحرب كحجة. نعم. لاستمرارية الاضطهاد والاستبداد والظلم في أريتريا. نعم.
ما هي القضايا الأخرى التي تم مناقشتها من جانبكم وطرحتموها غير ما ورد في البيان؟ هل هناك قضايا أخرى تناولتموها؟ تقريبا كل ما تناولناه ورد في البيان. تناولنا إمكانية القيام بعمل على مستوى الإقليم لدعم قوى التغيير في إريتريا. نعم. ونظرة مستقبلية للعلاقات بين هذه الدول، وإمكانية قيام تكافل اقتصادي بين الدول القرن الأفريقي، ودعم اثيوبيا لهذا الجهد بكل ما تملك من طاقة. بالتالي ده أعتقد موقف مشرف وقوي جدا. نعم. ويوعد بأنه المقاومة أو المعارضة الإريترية وقوى التغيير بشكل عام يكون إلى دفعة قوية للأمام إن شاء الله. نعم. يعني أيضا أنت ذكرت أن يعني إثيوبيا دعمها للمعارضة ليس جديد، ونحن نعرف ذلك أنها تستضيف أطراف من المعارضة منذ سنوات طويلة، ويعني هناك كان يعني دائما مخاوف من إلى أي مدى سيكون الدور الإثيوبي أو التدخل الإثيوبي في عملية التغيير من خلال دعمها لأطراف المعارضة. الآن نسمع عن إغلاق مكاتب يعني الأحزاب أو التنظيمات المعارضة في إثيوبيا، ونرى في نفس الوقت تحرك مدعوم يعني من قبلكم في تعزيز العلاقات الإثيوبية مع القوى المعارضة، ورئيس الوزراء يصرح بأنه يدعم التغيير من غير أي تدخل. يعني كيف نفهم يعني كل هذا؟ يعني يبدو أن هناك نوع من التناقض. يعني هل أنتم بديل للمعارضة التي كانت في أديس كما يعني يمكن أن يفهم، أم ماذا؟ أم هناك شكل آخر سيطرح في التعامل مع المعارضة الإريترية في إثيوبيا؟ أولا يعني ما حصل بالنسبة للدعم أو المواقف الحكومة الإثيوبية من المعارضة هو إغلاق لمكتب المجلس الوطني، وليس إغلاق لمكاتب المعارضة. كل المعارضة الموجودة في إثيوبيا مكاتبها موجودة وممثلين موجودين ونشاطات موجودة، وده يعني إشكال إحنا ما يعني حتى كمنبر ما عندنا تفاصيل كثيرة عنه، لكن أعتقد إنه في خلاف في داخل المجلس، وبالتالي في مشكلة قائمة ولا بد من حلها. نعم. وأنا ما أعرف إذا كان هذا هو الحل الأمثل للمشكلة، لكن أعتقد لا بد من أن المعارضة تجلس وتجد مخرجا لهذه الأزمة. هل هو إقلاق نهائي أم مؤقت على حسب والله أنا ما عندي فكرة، عن التفاصيل، لكن اللي عرفت إنه تم إطلاق مكتب المجلس. نعم. ولن يتم إغلاق مكاتب المنظمات السياسية الموجودة في إثيوبيا. نعم. وما أعرف طبيعة الإغلاق، يعني ليست لدي معلومات كافية عشان الموضوع، لكن أنا أعتقد إنه خلافات داخل المعارضة لو تم حلحلتها حتعزز من موقف المعارضة، وبالتالي واضح يعني إغلاق المكتب ده لا يعني عدم تقديم أي دعم للمعارضة الإريترية بالنسبة لإثيوبيا. نعم. وفي الحراك الذي تقومون به، هل هو يعني سيخلق شكل جديد في التعامل مع المعارضة أطراف المعارضة الأخرى بالنسبة لإثيوبيا برأيك؟ لا بالعكس، نحن طبعا زي ما ذكرت نحن ما بنمثل تنظيم معارض أو تنظيم سياسي معارض، وبالتالي لسنا بأي شكل من الأشكال بديل لأي جهة أخرى. نعم. نحن مجرد مجموعة تعمل تسعى من أجل تسهيل أو تفعيل التواصل ما بين تنظيمات المعارضة الموجودة على الأرض. نعم. وبالتالي لسنا بديل لأي شخص، وما في أي صيغة جديدة حتى الآن، لكن يعني إذا أمكن حلحلة الإشكال بالطبع ممكن المعارضة وعضوية المجلس تأتي بشكل
أكثر فعالية في المستقبل، وكلنا نتمنى هذا الشيء، ونقدم كل ما نستطيع في هذا الاتجاه. نعم نعم. بالعودة إلى يعني لقائكم مع رئيس الوزراء الإثيوبي، هل هناك اتفاق على أي شكل مستقبلي للتعاون؟ يعني ماذا عن ذلك؟ اتفقنا بحيث تكون في لجنة مشتركة بيننا وبين الحكومة السورية للأخذ بالعمل إلى الأمام لمناقشة تفاصيل مواضيع أكثر تفصيلا، واتخاذ خطوات عملية في اتجاه تعزيز قوى المعارضة وباتجاه دعم نضالات الشعب الأرجني من أجل التغيير. وبالتحديد حيكون رئيس هذه اللجنة من جانب إثيوبيا هو السفير برهان جابركريستوس، المفوض الخاص لرئيس الوزراء. نعم. وحضم عضوية أخرى لا ندري حتى الآن عضويتها، ومن بنفس المستوى حيكون من جانب المنبر أيضا ممثلين للمنبر في هذه اللجنة، وبالتالي تكون لجنة مشتركة تنظر في إمكانية تعزيز ودعم الحراك السياسي الأريتري المعارض. نعم. من أجل التغيير في أريتريا. نعم. وماذا عن التنسيق مع التنظيمات المعارضة في هذا الإطار؟ هذه الزيارة بنفسها تأتي في إطار اتفاق تم الوصول إليه في نيروبي. نعم. وبشكل مستمر. نعم. المنتدى حيعمل من أجل تعزيز موقف المعارضة على مستوى الإقليم، وبالتالي في أيضا برامج للقدام في اللقاء على مستوى أكبر مع حكومات أخرى في نعم. المنطقة إن شاء الله. إن شاء الله. أستاذ محي الدين شقب، أشكر لك جزيلا يعني هذه الإيضاحات التي قدمتها في إطار زيارتكم ولقائكم مع رئيس الوزراء الإثيوبي التي حدثت مؤخرا. إذا أحببت أن تضيف لك الفرصة. ما في حاجة أقولها، لكن أنا أشكرك على هذه السانحة، وأحب يعني أؤكد إنه أي محاولة لتوسيع رقعة دعم المعارضة الأريترية هي دفعة إلى الأمام. ويفترض الناس صحيح يكون ممكن كل شخص يكون عنده تساؤلاته وريبة وشكوك، ولكن في الآخر لا بد من حشد كل ما نستطيع من الإمكانيات في مواجهة الظلم والاضطهاد القائم في أريتريا. وبالتالي هذه خطوة للأمام، وإن شاء الله تتبع خطوات أخرى إن شاء الله. شكرا لك. شكرا. يا هلا. إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر، ولم أتجنب وعور الشعاب ولا كبة اللهب المستعر. ومن لا يحب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر. ومن لا يحب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. ولا بد للليل أن ينجلي، ولا بد للخير أن ينكسر. وقالت لي الأرض لما سألت أيا أم هل تكرهين البشر؟ أبارك في الناس أهل الطموح ومن يستلذ ركوب الخطر، وألعن من لا يماشي الزمان ويقنع بالعيش عيش الحجر. ألعن من لا يماشي الزمان ويقنع بالعيش عيش
أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. ولا بد للليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر. ولا بد للليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر. ولا مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله كل أوقاتكم وكل عام وأنتم بخير. حركة 21 يناير ليست حركة عسكرية انقلابية ككل الحركات الانقلابية التي حدثت في أفريقيا، بل هي امتداد لسلسلة طويلة من النضالات خاضها الشعب الإريتري من أجل استرداد حقوقه.
هي حركة عسكرية ومدنية لمناضلين إريتريين ناضلوا من أجل استقلال بلادهم في فترة الكفاح المسلح، وكان نضالهم يستهدف بشكل رئيسي تحرير الأرض والإنسان معا. هذا الإنسان الذي أرادت الثورة الإريترية أن يكون حرا وكريما في بلد آمن وديمقراطي، وعندما تنتهك حقوق هذا الإنسان في الحياة الحرة الكريمة، من الطبيعي بمكان أن يهب المناضلون لنداء الواجب ويدفعوا حياتهم ثمن لذلك. مستمعين الكرام، أبت الذكرى الثالثة لهذه الحركة المجيدة إلا أن تكون معمدة بالدم، فقد سقط قبيل أيام الشهيد المناضل آرون تدسي صريعا تحت التعذيب في معتقله، في الوقت الذي تتناقل فيه الأنباء عن معاناة المعتقلين أمثال اللواء عمر طويل وعبد الله جابر وغيرهم. تميزت حركة 21 يناير بأنها أتت في وقت كانت تشهد فيه الساحة الإريترية المعارضة تراجعات كبيرة عن استحقاقات الشعب الإريتري، لذا فليس غريبا أن تهب الجماهير في الداخل والخارج تأييدا لهذه الحركة. ميكروفون إذاعة الملتقى تجول بين عدد من المناضلين والنشطاء السياسيين في مدينة ميلبورن الأسترالية، وشكل أو استمع لعدد من آرائهم وما تمثله هذه الحركة بالنسبة إليهم. بداية نلتقي بالأستاذ عبد القادر إبتيس، عضو حزب الشعب الديمقراطي الإريتري، والذي قيم حركة 21 يناير بالقول: حركة 21 يناير كانت تمثل بالنسبة للشعب، كانت تمثل أحلامهم في التغيير، في الديمقراطية، في العدالة، في غيرها. صحيح الناس ممكن ما كانت تعرف من هم قادة الحركة، لكن الناس كانت كلها متفائلة، عشان كده حصل الالتفاف حولها وأيدوا هذه الحركة، وما صدقوا أن هذه الحركة هي فشل للأسف الشديد. يعني لحد آخر لحظة الناس كانت تراهن أنه في أمل لاستمرار ونجاح ولتحقيق الأهداف بتاعته، لأنه شعب مغموع عدد كبير من الشعب اللي في السجون موجودين، الناس بالآلاف قاعد تهرب، عشان كده كانوا عاوزين أنه يكون في إنغاز، وفعلا الإنغاز كان يوم 21 يناير. ومع الأستاذ محمد إمام عبد الرحمن وتقييمه لما حدث في 21 يناير 2013. شكرا جمال. تقييمي أنا بقول طبعا نحن استفدنا أو تعلمنا شيئين مهمين من التجربة. الشيء الأول طبعا لو أخذنا ثورة الجزائر، ثورة تونس كمثال، الشهيد محمد بوعزيزي لما انحرق نفسه ما كان حيتعرف لو ما المسألة دي التقطت من الإعلام. هي إعلام خارجي، بعدين أثرت طبعا في الإعلام المحلي، فدور الإعلام مهم، بالذات إعلام المعارضة. لو في أي حراك في داخل إريتريا أول ما حتتناوله حيكون الإعلام المعارض حتين الإعلام الدولي، وده له تأثير ينعكس في نجاح الثورة. فتجربة تونس طبعا المسألة كانت حتنحصر في مدينة واحدة، لأنه كان في حوادث قبله حصلت في قرى ومدن أخرى، ولكن عشان ما كان في تغطية إعلامية ما حصل. ولكن بتاع المدينة سيدي بوزيد اللي حرق فيها شهيد محمد بوعزيزي نفسه دي اشتهرت، ومنها الشرارة بدأت. فده شيء نستفاد منه نحن كمعارضة في الخارج.
التجربة الثانية، التجربة برضو تعلمنا شيء ثاني، هو أنه في حل ثالث ورابع أو طريقة ثالثة ورابعة وخامسة لإحداث تغيير ديمقراطي في إريتريا. نحن زمان كنا نناقش أنه في طريقتين بس، يا سلمي يا عسكري، والمسألة دي أخذت مننا فترة طويلة، ولكن كده ثبت أنه شيء ما كنا نتوقعه، أنه بطل من أبطال إريتريا ضحى بنفسه عشان يحدث تغيير في الداخل، وكان فيه الاثنين، شق عسكري وشق سياسي يعني. شكرا. الأستاذ أبو بكر علي عثمان الموظف السابق في وزارة المالية تحدث مقيما الحدث والدلالات فقال: في الواقع حركة 21 يناير أنا في تقديري هي حركة يعني حركة متطورة منظمة بشكل أفضل من ما سبقها، وتمتاز بعمل برؤية، بمعنى أنه كانت تمتلك رؤية شاملة، رؤية متكاملة. وفي تصوري أنه كانت قادرة على إحداث التغيير المنشود لولا بعض القضايا التي لم يكشف عنها حتى الآن. وللأسف البعض يجزي هذه الحركة بدلالة بتاعت موقع، وأنا شخصيا يعني أحبذ أن رغم أنه لحد الآن لا من قادتها ولا من أبطالها ولا من مشاركين فيها نسمع عن اسمها الحقيقي حتى، لكن أعتقد حركة 21 يناير أفضل مما نسميها بأي اسم تاني لسبب بسيط جدا. يعني دلالة هذه الحركة أنه هي حركة قام بها أبطال مقاتلين ومناضلين سابقين وقيادات في قوات الدفاع الإريترية وقيادات في الحزب الحاكم. وأعتقد حركة هي يعني غير ما حاول النظام يديها صفات لا تتناسب ولا تتلائم مع المعطيات فيما كانت تطرحه. أعتقد هي حركة وطنية تظل حلقة من حلقات المواجهة المفتوحة ما بين الشعب الإريتري والنظام، وأعتقد تستحق الناس تدرس هذه الحركة ونحاول نفهم ما جرى في 21 يناير، لأنه حتى الآن كثير من القضايا وكثير من الأمور غامضة تماما عما جرى في 21 يناير، ولم نسمع رواية إلا رواية النظام نفسه. يعني لأنه بطبيعة الحال من شاركوا في هذه الحركة وكانوا قيادتها أعتقد جزء كبير منهم معتقل أو كلهم معتقلين، وبالتالي لم نسمع أي صوت من أصوات من قاموا بالفعل وأنجزوا من شاركوا في هذه العملية. أما من استشهد بطبيعة الحال لا نتوقع أن نسمع منه شيئا. لكن في هذه العجالة أحب أن أحيي شهداء هذه الحركة وعلى رأسهم الشهيد العقيد ود علي وكل من شارك في هذه العملية من قيادات الحزب ومن قيادات الجيش. وأعتقد أكثر مما الناس تتصور قاعدة كبيرة جدا كانت مشاركة في هذه العملية، وهذا دليل على أنه هي كانت حركة تدرجت في التنظيم وفي التأطير أعتقد،
ولم تكن حالة فجائية أو لم تكن وليدة لحظة تحت 21 يناير. أما في دلالة الحدث في حد ذاته، أنا في تقديري هي عملية بتاع التراكم أو حلقة من حلقات التراكم للنضال الإريتري، إذا كان الذي يخاض في الخارج أو في الداخل. وأعتقد دليل قوي على أنه الداخل أو كل القوى الاجتماعية والسياسية الإريترية الموجودة في داخل إريتريا هي يعني تراكم نضالاتها وخبراتها في سبيل مواجهة هذا النظام. وأعتقد هذه كانت حلقة من الحلقات اللي كانت أقرب إلى حسم المواجهة، وإن لم يحالفها الحظ يعني. على العموم أيا كان ما آلت إليه الأمور وما حدث في 21 يناير في تقديري من حق من قاموا بها وشاركوا فيها بكل فدائية وبكل تضحية وبكل نكران ذات، من حقهم علينا أن نطالب الحكومة أو نطالب كل القوى المنظمات أن تطالب كل المنظمات الحقوقية وكل القوى السياسية لإتاحة الفرصة لهؤلاء الناس للتواصل معهم من خلال المنظمات الحقوقية والاطلاع على أحوالهم الصحية، وأيضا للدفاع عنهم، لأن هذا في النهاية طبيعة الحال في إريتريا لا نتوقع أن تكون في هناك محاكمات علنية، باعتبار أن حتى القوانين غير موجودة ولا معروفة. لكن على الأقل ما دام هم موجودين في سجون النظام بالتأكيد يحتاجوا إلى الدعم المعنوي، يحتاجوا إلى الحماية القانونية، يحتاجوا إلى الحماية الإنسانية يعني. بالإضافة إلى أنه يجب الناس أن لا تيأس لمجرد أنه والله في عملية فشلت أو العملية لم تحقق النجاح المطلوب. وفي تقديره هي عملية تراكمية وفي النهاية حتؤدي إلى النتيجة المطلوبة. شكرا. مستمعينا الكرام، بهذا نختتم هذا الاستطلاع الذي مثل رأي شريحة هامة من شرائح الشعب الإريتري، وهي في الغالب العام التي وقفت بجانب حركة 21 يناير ومجدت دورها. كل سنة وأنتم طيبين. هذا جمال همد يحييكم مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى الله
علي جقنا بسناي فرتو مثل صغري فيونا وسعات حتو رعديتي خيرنا شفت بيتو فعبت عاتي وخمزة زراقتو ود علي جقنا فرتو وحبتني تغال خمزة زراقتو ما فرتو بيلي عمر حوين تانكي راديو خزار بات لسانا يحكي اي حمت وشت مع طاعتكي عندي بيه ولا انك تحزن كتبكي اي حمت وشت مع طاعتكي. مستمعي الأكارم، ونحن في أجواء الذكرى الثانية لانتفاضة 21 من يناير الظافرة، نرسل لكم عبر الأثير تحايا الثورة والصمود، وعبركم نحيي ذكرى شهداء فورتو، ونمجد صمود المعتقلين الذين زلزلوا قلاع الظلم بعمليتهم الجسورة تلك، والتي تأخذ أهميتها ليس فقط من كونها عملية غير مسبوقة، بل لكونها عملية فاتحة ستتلوها عمليات أخرى ناجحة، ويصبح احتفالنا أكثر واقعية بمواصلتنا لمسيرة العطاء والسير قدما على خطى الأبطال. ونود أن نشير إلى أن عملية فورتو في 2013 مثلها مثل غيرها من العمليات البطولية تعرضت لمحاولات التشويه والزج بها في أطر أضيق مما هدفت إليه، لكن في البداية والنهاية لا يصح إلا الصحيح، وستظل التفاصيل متروكة للتاريخ وللشعب الصامد. لكن الحالة التي أنتجتها أحداث فورتو أضحت واقع لا يمكن تجاوزه، بل شكلت معطى جديد في الفعل السياسي الإريتري، وليس خفيا على المتابعين أن ما حدث فيها هو جزء من حراك لم يكتمل لأسباب كثيرة، لكن الأهم هو أن من كانوا في فورتو هم أكثر ممن طالتهم يد البطش بكثير، وأن القطاعات التي ستنتج التغيير لم تزل في كامل عافيتها. ومعلوم أن محاولات التزييف لن تغبش الرؤية أمام الجماهير، وليس جديدا على الطغمة الحاكمة أن تعمل على تجير الواقع بألوان مضللة، فعلت ذلك في الماضي ولم تزل في فعلها المفضوح مستمرة. إذن ليس من مجال سوى المزيد من النضال من أجل الانعتاق الكامل، ومن أجل ترسيخ دولة للجميع تحفظ حقوق الأحياء وتحترم حرمة الأموات. المجد والخلود لشهداء فورتو، الحرية للمعتقلين السياسيين وسجناء الرأي، التوقير والاحترام لشعبنا الأبي أينما وجد.
مدردي بدي حفظ عارفين للي وللي للي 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 للينا للي للينا مدردي بدي حفظ عارفين للي للي وللي للي للي للينا للي للينا مدردي بدي حفظ عارفين كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو جلاب حانا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو جلاب حانا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا كرت اللف من أنبل منطوق بلادنا بطر كرت اللف من أنبل منطوق بلادنا بطر لو قيود دايتو يهو نتساقم ونباسر نقوش نقيس نتعلم وعبيل نتق والعمر نقوش نقيس نتعلم وعبيل نتق والعمر اقل فرح فتاينا وأبا يقل تحسر للينا مدردي بدي حفظ عارفين للي للينا للينا مدردي بدي حفظ عارفين للينا للينا مدردي بدي حفظ عارفين كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو جلاب حانا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو شباب عدنا كرت اللفلو جلاب حانا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا نتعفى عدنا تتلاكينا لتعمر جرادينا كرت اللفن بالله لجا قالب من حلا كرت اللفن بالله لجا قالب من حلا جلاب قطع شعبنا إريتريا ومدرا صوت المنتدى. وإلى هنا أعزائي المستمعين نأتي إلى ختام هذه الساعة، إلى أن نلقاكم الأسبوع القادم. لكم تحياتنا في فريق صوت المنتدى، وإلى اللقاء.